السلام عليكم les clients تاعنا، كي راكم دايرين؟ ça va؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. المهم j'espère راكم كاع غاية. كاينه عفسه نسمحوا essayez تسمحونا les clients تاعنا، البارح الجمعة ما حليناكمش، الى غالب problème technique. شوالا ان شاء الله باذن الله عوده قوية ان شاء الله باذن الله. Bon les clients تاعنا، partagez معنا ال live ال maximum، نوريكم نبدو لكم هاد الخطرة بالموقع تاع المحل. طلعوا لنا ال live بلا ما. Bon الموقع تاع المحل ها ولا محل استنزا الله يبارك، رانا حدا جوي تاع فيرنونفيل، rond-point تاع Palais d'Or، وراكم طالعين vers feu rouge تاع فيرنونفيل، كشو راكم طالعين الكاناستر السبيطار تاع الصغار. ها لا rond-point تاع Palais d'Or راكم طالعين الكاناستر، غتلاقوا هنايا كاين اسيل supérette اسيل، تزيدوا شوية كاين feu rouge، تدخلوا مع direction des forêts، راهي هنا راهي مور هادي، هالي راهي هنا direction des forêts، تزيدوا حداها هاولي BNP راهي هنا، ça y est. تزيدوا شوية كاين جو تاع فيرنوفيل، هاولي كاين pharmacie هنايا، هاولا محل اسينزا راه باين ما شاء الله، رانا حدا هادي résidence جاية orange بال bleu تبان لكم من rond-point تاع Palais d'Or. C'est bon les clients تاعنا. Bon ندخلوا المحل، بسم الله. الله يخليكم partagez لنا هذا ال live، essayez طلعوه لنا ال maximum، نوريكم شراه كاين جديد. مرحبا بكم les clients تاعنا، بسم الله. السلام عليكم. Bon les clients تاعنا ندخل لكم direct في les robes، allez direct نبدو لكم في les robes. ها ولا ما شاء الله les robes راهم كاينين. سمير هادي يبغي هاد الكلمة بحر تاع les robes، c'est bon. ها ما شاء الله بحر تاع les motifs الله يبارك. ها ولا موسم استياف راه كاين، رانا في الصيف الله يبارك، les couleurs غير تاع البحر غير تاع الصيف. ها مالو غير les couleurs claires les couleurs، ها لا ما شاء الله الله يبارك les couleurs شابين. Bon كاينين اللي ما نجمناش نصوروهم لكم لا غالب، شغل بزاف تاع les motifs تاع الشواله، غادي ن essayer نديرو لكم شغل نخرجوا لكم les motifs كاع اللي راهم كاينين. جمال الله يبارك. شو كاين حاجة عبد الحق حموك طفي la clim وشعل الوسط هذا ال carré هنا. Bon الله يبارك، ها ولا راه دخل هذا pantalon plissé، راكم عاقلين عليه، هذا خدمناه معكم في الحانوت قديم، ça y est يعقلوا عليه j'espère. هذا pantalon plissé خدمناه معكم في الحانوت قديم و demandيتونا عليه بزاف بزاف بزاف، الله يبارك ما شاء الله. ها ولا وراه دخل وب les couleurs جدد كما قال لكم جمال. ها ولا ما شاء الله جمال، هاد التريكو ثاني تاع استنزاط الله يبارك ما شاء الله الله يبارك. Bon هذا بونطالون شباب بزاف بزاف وتاع وقته، هذا تاع دروك، هذا جاي خفيف بزاف، جاي بارد فوق اللازم، جاي بارد على فريجيدير، زعما تلبسيه دروك ما شاء الله. وهذه سلعه تركيه، ها ولي راهي بال taches تاعها وكاع سلعه تركيه ما شاء الله، qualité شابه بزاف بزاف. Bon mannequin شوية معوق بصح كاع هكاك وراه جاية غاية، ها الله يبارك ما شاء الله الله يبارك. هذه يعرفوها، هذه هاد اللي كات يعرفوها غاية غاية غاية. ها اللي كات تجي دايرة هذه تجي chauve-souris ما شاء الله. هادي راه فيها شحال جمال، فيها زوج تاع les couleurs نيشان، فيها deux couleurs. Les tailles فيها من ال S XL، فيها من ال S ل XL. ها لي ما شاء الله les boutons تاعها، les boutons تاعها يجوا encastrés، تجي فيهم هذه هنا هكا دايرة ولا تجي encastrés ما يبانوش كاع، تسمى l'arrière تبان شغل نيشان بسرحه الله يبارك. عاودنا جبنا لهم هاد اللي كانت شابه بزاف، هنا فيها ايه الاولى خدمنا لهم petite taille، دروك grande taille، ها اللي دروك grande taille، ها اللي ما شاء الله راه فيهم حتى ال quatre XL كيما قلت لكم جمال. و les couleurs منهم عليهم شوالا او صحة. ها اللي كات ولي لهم عاود ولي لهم اللي كات، ها اللي la robe تاعها و grande taille، راك تشوفوا فيها راهي لابساتها mannequin grande taille، دوك نروحوا لها غير بشوية. ها لا ما شاء الله الله يبارك، راه فيها تاني في ال marron. Bon اللي حوسوا على les prix، اللي حوسوا على les prix تاع الصوالح اللي رانا نورو فيهم، ديروا capture d'écran وارسلوها لنا في الانستغرام ولا في الميسنجر، ça y est ومرحبا بكم، كاش كاع مشكل. الله يبارك ديروا capture d'écran. واللي حوسوا على الموقع تاع المحل رانا درناه في البداية تاع الفيديو، ça y est عاودوا الفيديو قرانا نكملوه، عاودوا الفيديو من البداية تشوفوا الموقع تاع المحل وين رانا نيشان. ها لي livraison اللي حوسوا ثاني على livraison رانا كاين، راهي كاينه 58 ولاية. C'est bon رسلونا اي message هكا في الانستغرام ولا في الميسنجر، المهم هاد l'ensemble يقولوا لكم نيشان الصوالح اللي باش نرسلوا لكم. ما شاء الله، راهي تنقطع جمال، بصح معليش. تنقطع، معليش. شحال فيها les tailles هذه؟ من ال S XL. فيها من ال S ل XL. راه فيه les poches، ها ولا les poches تاعها. هذا ensemble بزاف شباب عندكم في المكان مع تريكو بيض، ها ولا شابو، الله يبارك، ما شاء الله. هذا تلقوه غير عند محل السينزا، مرحبا بكم. بغيت نوريه لهم غير. جمال، هذا وريته لهم، هذا اش دخل غير في ال vert ودخل فيه les couleurs. vert وال marron. دخل في ال vert وال marron. غير حبه باللي راه عاود صاي. دخل. ها راه عاود دخل. هذا منا نوري لكم، ها راه محطوط هنا، صاي، ها راه محطوط هنا، نوري لكم غير هكا بالكم. بعدا كاينه جمال يعاود لكم live واحد اخر شغل spécial تاعه. ها la robe décolletée هذه راها دخلت وراهي في الكمل، صاي دخلت و quantité limitée، صاي. هذه راهم دخلوا داك شغل essayينا ندخلوا لكم كاع les motifs، بصح الله غالب دخلنا لكم غير les motifs اللي زعما كاين اللي عليهم العمده. ها ما شاء الله، هذه la robe جمال تاع 190، هذه ن déclarer لكم parce que على بالنا بلي ما كاش اللي غادي يجيبها هذه. ما 38 46. هذه فيها ما 38 46. هذه روب جاية شابه بزاف، تجي sans manches هنايا، ما شاء الله، الله يبارك. هذه بالحزام تاعها تاني جمال، ياك؟ ها ولا راه فيها حزام تاعها، la couleur تاعها تجي لاصقه، ما شاء الله. هذه la robe شغل تنجم تقول liquette chemise ولا robe chemise، حاجة كيما هكا. هذه تجي midi نيشان، هذه تجي midi، راه فيها les boutons من الفوق لتحت ويجو encastrés كيما la chemise اللي وريناها الاولى، تجي ب la ceinture تاعها شابه بزاف تانيك. Les tailles من 36 46. ها ال tissu تاعها يجي شباب بارد، فيها هكا كارويات، يجي شباب بزاف، ما شاء الله. المهم فيها quatre couleurs، ها هو جاي شابه بزاف مع الشابو تانيك. هذه تنجموا تقولوا تانيك تاع بحر هذه. دروك صحاب ال grande taille عملوا، ما شاء الله، ها كسل وقول ما كسلتش، الله يبارك، راه فيها les couleurs، الله يبارك، ما شاء الله. راه فيها ال bleu، الله يبارك، ال bleu قرات نوروها في ال live، نوروها في كيسموه. ها ولا يجي ليلاستيك هنا فيها في ال manche، شابه بزاف. شوف هنا ال manche تاعها يجي وافي، تسمى لا هذاك problème تاع شغل ال bras ما غاديش يولي كاين. شوف. ها هادو deux modèles différents، هادي فيها من 44 ل 54. les زوج grande taille. زوج grande taille. هذه هو المهم. هادي فهمهم بلي les زوج grande taille. هادي فيها حتى ل 60. numéro شو ولا هذا؟ واه خويا. 60 60، ها numéro 60 تلبس ثلاثة من الجمال، ما شاء الله، الله يبارك. راه فيها ال noir وراه فيها ال bleu nuit. l'essentiel دخلوا les robes تاع grande taille، ما شاء الله. bon، اللي حوسوا على الموقع تاع المحل عاودوا الفيديو من البداية باش تعرفوا وين نيشان المحل اللي قلنا لكم دخلت فيها. ها هو la couleur هنا vert، هذا l'ensemble دخل في ال vert، ها هو لا دخل في ال marron، ça y est يتبدل غير في ال motif هنا، يتبدل غير هنا، يتبدل كاين هنا وكاين ها هو غير هاد la couleur اللي تتبدل. مرحبا بكم، اللي تحوس على موقع تاع المحل قلت لكم تعاود الفيديو من البدايه. جمال حاب غير نورو لهم بالخف هنا les motifs او عبد الحق روح شوف بالخف، نورو لهم بالخف les motifs تاع la robe parce que les couleurs راهم بزاف. ها ولا ما شاء الله، من الطرف كدا بغي حبه من الطرف اللي عجباتك وريها. JSK هي ها عجبتها JSK تمشي زواوي، بصح معليش. مرحبا بكم زواوه، الله يبارك. ها ولا ما شاء الله، الله يبارك. اي زيد زيد من الطرف. انا هذه عجبتني، هذه ما فهمتش كيفاه ما وريتهاش. وريتها هذه بالشابه بزاف بزاف بزاف، هذه درنا لكم publication تاعها اليوم. كاينه هذه ثاني la robe شابه بزاف، هذه تحفه. المهم راه كاين les motifs بزاف، ما غاديش نجمو نوريهم لكم كاع. l'essentiel les clients تاعنا اللي بغاو الموقع تاع المحل رسلوا شغل عاودوا الفيديو من البدايه، واللي بغاو livraison رسلونا message soit في الانستغرام soit في الميسنجر. ومرحبا بكم les clients تاعنا، تصبحوا بخير وغدوه ان شاء الله نحلوا على 10. مرحبا بكم.